وهي بدات تجيب في روحها على الارض، وهي خضرت مالها القلة قربت. والله يا ربي هاي بدات تجي القلة، انا قريب ان شاء الله. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. هاي بدات تخضر. يا جلول جلول، يطلب من الجلول نقود ولا وش؟ جلول قدور وراهم ذو. اوه ربيحة، نوضي ذراري نوضي ذراري. ربيحة يا المدمرة هاي ديما حاصل فيها حتى ودنيها ذقلوها. جلول يا جلولة قدور، يا جلول يا جلول، هات الارواح ولينا ولا وش؟ ها نوضوا خلاص، راه طلع النهار خلاص. ها روحوا لينا قاهية حكمت وخضارت وتعدت الحياة وانتم مبرك عليكم النوم. يا وقت الصايدة حكمك البول كي السلوقي تاع بكرية. ها يا ارواح لينا ارواحوا لينا. يا ابوي الطبيب اللي رحت ليه هناك ريحت منه وانا صح. يا ابوي يا ابوي يا ابوي، عدت نمشي معدول. يا السوارد وقيلا هما كلش. قال لك الدراهم ذو يديروا الطريق في البحر. هاي جات القلاع. هذا وقت خويا وبن خويا يجوا، هذا الوقت اللي يجوا فيه بن خويا وخويا ايه تكثر لي الاحباب ولا اصحاب درك. انا على بالي بها انا، هذا وقتهم. يا جلوله يا جلوله راه خلاص درك. والله قلب ترك دار الحاج، هاك ترك. ايه روحوا راه بالك راه الليلة ولا قدوة يجيكم ابن خوكم ويجيكم عمكم. والله ها اقرب يجوا في وقت الصايده. لا يجوا درك. ها يجوا باهي كاش ما يدو. والله ها يقول لك الحياة راها طابت ووجدت. خاصة ذاك الشيطان ذاك تاع ابنو ذاك. منين؟ ابنو ذاك اللي داير اللحية ذاك. ميكو ولا زيكو ولا عدو. زيكو ولا عدو واحد الاسم نتاع قور تاع يهود عليه من هكا. لا لا يسموه هكا. يا سبوات تاع راك شرف. وانت كملت بصراحة. كملت خلاص الحياة راها جات ووجدت. وين ما ديروا حسابكم وميمتكم. قول لها الساعة وديما القهوة تعود طايبة والساعة ونذبحوا جيجة ولا حويجة. ها ريحت من دينها لذاك ابوي. ها خلاص تعدلتها. ريحت. راه هذاني راه مخلوقة. المهم ايه ساعة ساعة وتعود القهوة ديما طايبة. وصي وصوها. لازم قهوة ديما طايبة. انا ما كيش معاها هذا وصي. والقدا ديما طايب. راكم عارفين لا. لا يا ودي عمكم وبن عمكم درك يكثروا الدور. والله هيه باه كاش ما يشلقموا. ايه هذه فرصة براهم. وقت الدراهم ولا واش؟ يا وقت القلة رانا نبيعوا فيها درك. كي نبيعوا القلة راهم يجوا من الجراو. انا يجيني يخرب فيا نصلب من جن. انا هناك. لا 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 ما تهدرش معاه. انا قلت لك انا. لا لا ما تهدرش معاه، ما تهدرش معاه. ترى عادي فات 15 سنة ما شفتوش. راه يجي راهم قالوا له بلي القلة وجدت. صح. هايها. هلا بويا. شفتوا كيفاه جا الخير. هو شاف. شفتوا الخدمة اللي كنت نقول لكم عليها والمنوض بكريه. ايه. ياه. ايه. شفت الخدمة؟ بارح. كي تخدم ربي يعطيك، ها وعطانا ربي سبحانه. سبحان الله. لا اله الا هو. ها روحوا تشوفوا، شوفوا القال لك فراه مخدومة. شوف والله يبارك. بصله. بويا بوي. البصله. بوي. بارح كنا رحنا. بارح لقيت الحلوف بالحلوف. ايه. يقلع لي في البصله من هنا في الجهة اللي راح لي من هنا. بس حق عندك المكحله. يا تلات طرت عقابه بالمكحله بالسلاك بالبيتاتا ما لحقتوش. لا لا راه قتلهم قتلهم. لازم. يا والحلالف راه مش في ديك. مالا؟ راه بحوايج اخرى من بعد توقع. والله. والله سقسيني انا. كيما البطاطا. يا كيف هنا كيف هي تنقاي. يا وش دير، لازم نعسوهم، لازم نقصبوا لها قبل نحوها. ايه عمك ولاد عمي هذا دوك الى هنا كاع. عمك راه بعث لي البارح جارنا. والله. ايه اش قالوا؟ قال لي يا ودي راني واقيلا نجيب الدار والذراري ونجي. صح. تعرفوهم ولادتها ما نحوس نعرفهم. قاسيكو ذاك ولا ميكو ولا فيكو. خطينا من ذاك الحية ذيك. هذاك هو الشيطان ذاك. تعرفوا على وليدات عمكم. والله هو مش جاي هو. لا هو يجي بيني وبينه واحد الامور هاك، هو حق راه من العام يجي. ايه نعطي له حويجه. إيه. حق الارض. والله هاد الخطرة راه قال لي راك عارف قال لي. ايه هاد الخطرة راه قال لي واحد الكلمة قاسكتو برك. ديكها طيبة. يا ودي قال لي يقسم معايا. والله. ها وش دير؟ حلوف بالحلوف، قول له ما جابتكش امك اروح قبلني. لا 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 انت بحب 40 يا الحاج. ها اروح نقول لكم وليدات. هذه الارض هذه تاع سيدي ربي. سبحانه. واه وارض كي يتعافروا عليها الخاوه، واحد يعود في الحبس وواحد ميت. انا والله نتمو بربعين. وتقعد الارض هكذا قلنا لك. ما تمو ما يتمك. والله يا سيدي لما كانش كاع ناقص لدينا ونخرجوا منها كاع على الارض عادي كاع. وين نسكن؟ واللي عقب على كلمة. عقب على روح. والله. ايه صح. ايه ها وحنا يدرك انت يا تضربو تقتلو، انت يا تصبح في الحبس. إيه. وهو في الجبانه ميت. إيه. والارض تقعد هكذاك. ما هي ليا ما هي ليك ما هي ليك ما هي ليك. صح. ها ونقعدوا نتعافروا احنا على فهم الدنيا. شوف ابوي، لا شوف التطورات. ايه الله يبارك الله يبارك. جابوا هذا العلم هذا. جاب ربي عرقنا ما راحش هكذاك. والله. وانا درنا البسان. والله. ودرنا الميها ودرنا المرش. ايه اروح واروح واروح. هاي شتو وليداتي الزجايره اللي كتسقي وراك هكذا هكذا نخدموا بها تاع الدخان. ايه شتو ولاتها. ايه هاي اروح. راه جا قالوا لي جا مقاربي هنا بالكروسه. صح. ايه جا كي جا مقاربي. ايه شاف الحي هكذا حلوف بالحلوف، سمعت الكروسه وقلت انا ما اعرف لمن هذه، قلت عاقبة. او عندنا جارنا ثاني عنده كروسه. كروسه. ايه ما هيش تاع جارنا، تاع جارنا مطبطبه. قول والله. والله ذي كروسه جديدة. والله جديدة شفتها انا البارح. سس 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 تقول زف تاع كروسه. وقيل نروحوا لجهة الدار ولقدوا لي شوفوا لي عاد كروسه جديدة راه عمكم يا. نجيب المكاح قبل. لا اختي اسمع اختي انت ديما والله ديما مشعل النار. انا نهزها وانتم لا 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 تلاقاو بكلام زين قبل شوية قبل شوية. هي نهزوا المكاحل. لا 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 المكاحل داخله علينا. لا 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 والله انت ما تبداش ديرها تدخل. ياه امشي نسمعوا ديال الطبونيل هذه ولا واش سموها هذه. ياه قول ها الطبونيل ولا واش سموها هذه. قلت الكروسه زينة شايفها في التلفزيون تاع صاحبي ذاك جارنا. يا خاطر راه كروسه جديدة راه تاع خاطر راه جاني خاطر جاني بالعمي ذا قال لي اسمها طبونيل. تاع عمكم. غادي نجيب مكحله. روحوا للدار روحوا للدار. هاو اروح نقول لك اجلو. روح توك منا لا لقيتها كروسه جديدة. يا جلوله. يا درا ما كاين والو راه كروسه عمكم. معليش قعد عمينا normal. اودي قهز المكحله الاخرى تا ثاني وشوف فوقك. هاد مرا. يابا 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 انا وقيلا نلحق. يا سيدي ملي تنبت عندي القلة هذه تنبت عندي الفوضى انا وتنبت عندي الخلعة، تقبضني الخلعة انا. ملي تجي القلة تجيني الخلعة، الذراري المكاحل هكذا. هذرك قلت له يعود قبل عمهم ضي، قلت له الصباح قاتل بالعمي انا. ويا بوي بالعقل شوفوا الكره بالعمكم بالعقل. هاتي العود بالعقل اربيا بالعقل. انا خاطي لا تراني نعرف الكروس انا. هات تشوف هات. روح حبسوا. هاني حبستو كما راه. ها شطح انا. المكاع انا قبل عمكم دروا. روحوا دروا بالمكاع وتلقاوه بلا مكاع. روحوا. يا بويا. يا وراق ابن عمكم ذا. يا هلا هلا. جات القلة وجاو معاها عمك. ولا عمو ولا السلام عليكم. ولا عمو. اهلا، واش حلوله بن عمكم؟ واش راه هذا بن عمكم؟ واش راكم؟ شفتوا كبارهم مواسيه.